حضرتك بتفكر في ترشيح رئاسه الجمهوريه؟ لا يعني انا قلت بعض الزملاء فوق قلت لهم من يتقدم لاي منصب بمنطق اني حفيظ عليم ما يعملهاش الا اذا كان هناك ضروره قصوى. انا سعيد فيما افعله الان، بساعد بوضح، بساعدكم انكم تختلفوا معايا، بساعدكم ان انتم تعلموني. انا ده بقوله بكل امانه، انا اسعد واتمنى ان اتعلم واعرف وجهات النظر المختلفه بشان القضيه، انما ما هو اكثر من ذلك يتطلب من القوه والامانه ما لا اطيق، ما لا املك. يعني ان خير من استاجرت القوي الامين. من الامانه ان ازعم انني في موقف ابي ذر. يعني انت ضعيف وهي امانه، فمن الامانه ان اقول لك يعني بلدي اعز علي من نجرب فيها. فخلوني يمكن لما اكبر شويه في نفسي يعني، لكن بلد غنيه بالناس والاسماء المحترمه، وانا يعني بحاول اساعد الناس، ارى فيهم الكفاءه ولن اكتب علما قط، بس دي مش معناها انه يتخلى عن المسؤوليه. اذا طول ما مش حتى المسؤول، انا ابادر كمان في حدود ما استطيع ساساعد، وهذه بلدي وما عنديش بلد غيرها ومش هيبقى عندي بلد غيرها. طب حضرتك الديمقراطيه وتعدد الاحزاب والدوله المدنيه بتحتاج مؤسسات مستقله، مصنع انكيوبيتر يطلع. هل ده فعلا مطلوب؟ وهل في امريكا او الدول ان شاء الله احنا نتطور منها حاجات مماثله، وازاي نصنع المصانع دي موجوده في مصر؟ هي طبعا احنا للاسف احنا بنحرق المراحل. يعني في مجتمعات اخرى بيحصل نوع من الترتيب، يعني بتحصل حاجه ورا حاجه ورا حاجه. يعني في بعض الدول مثلا اوروبا لو هم الاول دخلوا في صراعات دينيه، فكانت قضيه العلمانيه الحل لمشكله الصراعات الدينيه. لقوا انه الكيان ضخم جدا وغير منسجم، فتبنوا فكره الدوله القوميه، يبقى الالمان مع بعض، النمساويين مع بعض، الفرنساويين مع بعض. جم اكتشفوا ان في مشكله، وهي مشكله ان في شويه من الناس هم عدد الارستقراط بيستبدوا بالاغلبيه الكاسحه من الناس، فقال لك اذا حل هذه المشكله هو الديمقراطيه. اكتشف بقى انه لما تكونت اغلبيه بقت هي اللي بتحكم، بقى في ناس تحت اسمهم الاقليه بيحكموا بشرائع او بقوانين او بانتهاك لحقوقهم. فقال لك اذا احنا محتاجين حاجه اسمها الليبراليه. اللي هي الليبراليه يعني ايه؟ الليبراليه هي اللي بتظبط الديمقراطيه، يعني مجموعه من الحقوق التي يتمتع بها البشر جميعا بغض النظر عن موافقه الاغلبيه وعدم موافقته. زي ايه؟ حقك في الحياه، حقك في التدين، في اختيار الديانه، حقك في الكلام. دي ما ينفعش تقول لي الاغلبيه قررت ان انا ما ينفعش اعيش، لازم اموت. يعني هينفع كده في امريكا يقول لك ايه مثلا 56% من الامريكان بروتستانت، يقول لك اذا ده احنا قررنا 50% ده واحد اهو، يبقى لابد اي حد مش بروتستانت تقتله. لا، يبقى انت كده مش تقدر. عشان كده كلمه الديمقراطيه يقول لك الديمقراطيه الليبراليه. بعض اخواننا هنا فاكرين ان الليبراليه معاديه للاسلام، وهي نفس المشكله اللي احنا واجهناها لما جت لنا الديمقراطيه فانتقدناها. ليه؟ هي جت كباكج. عارفين حضراتكم الاستعمار لما احتلنا لازم تكونوا ديمقراطيين، لازم تكونوا علمانيين، لازم تكون دوله قوميه، لازم تكون دوله ليبراليه. فاحنا قلنا ايه ده؟ والديمقراطيه دي ايه؟ قال لك الديمقراطيه دي هتبقى ضد الخلافه، مش عايزين. قال لك ايه ده؟ الحكم ايه العلمانيه دي؟ حكم الشرع، مش عايزين. ايه؟ فضلنا الدوله، ايه الدوله القوميه دي؟ فكره أمة واحدة. لا مش عايزين. أقول حاجة مش عايزين مش هتكون فعلا. ده فترة طويلة جدا يعني من الفقه الإسلامي كان في هذه الكتابات والنقاشات. ناخد إيه من اللي هم بيقولوا الأغلبية الكاسحة تعاملت مع هذا الأمر بمنطق أنها مؤامرة غربية وما ينفعش. في بعد ما ربنا أكرمنا بالشيخ الغزالي، الشيخ الغزالي ده خد انتقادات. لو حضراتكم شفتوا اللي كان بيكتب هذا، عشان كده هو سابق لعصره. أعتبر هذا الرجل قدر الله على لسانه ما يكون بحاجة إليه. لولا الغزالي ما كانش بقى كل الناس اللي شافوه النهارده من الأئمة. هذا الرجل دخل في معارك عشان يفصل الديمقراطية من الباكج. لا الشيخ محمد الغزالي، لا مش محمد الغزالي طبعا، لا مش الشيخ محمد الغزالي فعل وأصاب. احنا دلوقتي عندنا مشكله مع الليبراليه شويه. احنا بنتعامل مع الليبراليه انها كانها ضد الاسلام. لا سامحوني، الليبراليه مش معناها ان الستات تتجوز اللي عايزاه واللي عايز تمشي بين مايوه في وسط الشتاء. الليبراليه ببساطه شديده انك انت هتحتفظ لكل انسان بمجموعه من الحقوق لا يجوز الاتفاق على مخالفتها ولا يجوز التسامح مع تجاهلها. دي فكره القواعد الامره. يعني ايه ببساطه؟ ببساطه انه في مجموعه من الحقوق انت مطالب انك تدافع عنها،
لو كانت الأقلية، بنتكلم أقلية عرقية، الحمد لله مصر يعني أنجيت بهذا، لكن بتتكلم عن حقوق. لو قرر المسلمون في أمريكا أنهم يدرسوا القرآن في مدارسهم الخاصة، هتلاقي بروتستانت وهتلاقي اثيست بيأيدوا المسألة. أمريكان يعني بس يقول لك إيه المشكلة؟ ما يدرس، مش ده اختياره يختار. تمام؟ طب واحد يقول لي يعني هي مفتوحة كده بلا قيود؟ لا أبدا. نفس الدستور اللي قرر هذه الحقوق وضع عليها قيود. انت حتى لما ترجع للشريعه الاسلاميه، والشريعه الاسلاميه حرمت اي حاجه كده بلا ضوابط، ولا قالت لك ازاي تعرف ان ده ارتكب جرم؟ الشريعه حرمت حاجات كتير، حرمت، لكنها لم تجرم بمعنى او بقى في عقوبه بالاضافه للتحريم، بقى في عقوبه الا فيما يضر المجتمع ضررا بائنا ويمكن ان يشيع الفاحشه فيه. يعني مثلا ايه؟ حضرتك عايز تشرب سيجاره في وسط الصحراء، مش اي مشكله. عايز تاخد موتوسيكل بسرعه 180 كيلو في وسط الصحراء، ما مش اي مشكله. انما في الطريق العام عندك سرعه لازم تلتزم بيها. تمام؟ عايز تعمل انت عايز تمر في نفسك لكن هتركب اسانسير وفي بتشرب سيجاره، لا، في قانون بيجرم ده. واحد يقول لي اثنين بيزنوا مع بعض، محدش يعرف عن هذا الامر اي شيء. لو جه واحد قال انا شفتهم، معاك 3 تانيين؟ لا، يحصل ايه؟ حد القصف علينا. 80 قال انا اللي غلط. الله، ايه الدين؟ فكر معايا، اكيد ما في فلسفه ما. ايه الدين اللي حرم الزنا ولا يجرمه الا ما 4 يشوفوا؟ طبعا هنا نقدر تروح تعترف وكلام زي كده. هو مش قضيته الزنا فقط، الزنا محرم وستحاسب عليه يوم القيامه، ده بالتاكيد. انما القضيه فين؟ القضيه انك تحب ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا، لازم تعبر. انت الان خرجت من والله لو قاعد قدامنا دلوقتي جون ستيوارت ميل ابو الليبراليه، لك يا نهار ابيض، ما هي الليبراليه؟ انك انت عايز تقول لي ان في مجموعه من الحقوق مقرره للجميع بما لا يضر المجتمع؟ هي في حد بعيد هذه جوهر الليبراليه. مجموعه من الحقوق نتفق على انه لا يجوز ان ننتهكها. هل من الممكن بعض الناس يقول لك الله في كلمه الليبراليه كلمه ثقيله؟ انا والله يا اخواني انا ما بحبش استخدم الفاظ يعني، بس انا ما احنا قلنا كاميرا. هي الكاميرا دي من الاصل اللغوي كاميرا، ما هي كاميرا دي؟ ما انت وي ترانسليتريتد يعني احنا عربناها. تمام؟ الديمقراطيه، وايه الديمقراطيه دي؟ هي دي على الكراسي زي ما هي الديمقراطيه؟ هي الديمقراطيه انت هتسميها ايه؟ ما هتسميها، عايز تسميها حاجه ثانيه سميها، بس هي يعني ده احنا منفتحين قوي، ده احنا عبقرة. يعني عايز اقول ثق في نفسك. انا رايي هو الغرب لما خد كلمه شوجر، ما هي شوجر ما هي سكر، ولو انت اخترعت اي لفظ واهل اي لفظ انت يعني سامحني ما تستخدم. هي مش دي القضيه. انت خليك قوي، خليك متمكن، خليك واثق من نفسك. ايه الليبراليه دي؟ انا هدرسها، مش انا انا سمعت الشيخ من قلت لك اول حاجه ما تقوليش حاجه عليه. انت اللي تملك القرار، لا او سامحني هقول لك بس سؤال. انت دلوقتي بتسمع انا يعني الواحد بيدرس علوم سياسيه ودرس علوم سياسيه، ده شغلتي يعني، زي ما بدات واحد مهندس بيتكلم في الهندسه، ده اكل عيش وعشت في الغرب فتره طويله. فانا لما اقول لك الليبراليه هي كذا كذا كذا، معلش سامحني صدقني بس فكر، صدقني بس فكر. لما تسمع حد بيقول لك لا شايف ليبراليه ولا شايف بتاع ولا بتاع وعمال بقى ليبراليه والديمقراطيه وكله، يعني بس ايه، فكر انت بقى، يعني انت خد الموضوع واقعد على جنب. ايه بقى الحكايه دي؟ صحيح ايه الليبراليه؟ انت قرر يعني ايه؟ في واحد اسمه بتاع بيقول وفي واحد اسمه الشيخ كذا محترم ومنقذ، لان انت لو مشيت ورا، سامحوني اقول لكم كلام حاد شويه، هي طبيعه عالم الدين في كل الاديان انه محافظ. فكره محافظ على التقاليد، محافظ على الورث. هو طبيعه التريننج، طبيعه التدريب اللي حصل عليه انه يفكر كده، يقول لك ما دليلك؟ مش حافظ، قال له مش عارف الطبري قال في كذا كذا كذا، مش عارف كذا كذا كذا، مش عارف كذا. منهم ناس طبعا افاضل في اجتهاد، وده ميزه الاسلام، بس اجتهاد برضه يقول لك وتلاقي دايما الجدل موجود في هذه المساله. لكن طبعا ليه ابن تيميه شيخ الاسلام؟ ليه ده شيخ الاسلام ابن تيميه؟ لانه وضع المصلحه العليا للامه قبل النص، وابتدى يؤول النص من اجل هذه المصلحه المعتبره اللي يتفق عليها مع اخرين في ان دي المصلحه. انا هدخل بقى في تفاصيل كتير، انما يعني هوصل لكم، مش عايز اديكم امثله مبالغ فيها، انما وصل مثلا لفتوى غريبه جدا، يقول لك ماذا لو تمطرس غير المسلمين خلف المسلمين؟
جد تتار واخدين كده ناس شويه مننا وحطوهم 100 راس واحنا باقيين 8 راس وخلفهم. نعمل فيهم ايه؟ قال لك انت مفسده مصالح ومفاسد. صح، هو انت لو مش على النص انت شلت المسلم، بس احنا في مقام مش هنعرف نحرر فيه انفسنا كلنا الا بان يموت لنا شويه. هيموت ما هو هيموت. فقال لك معلش، اذا فتوى التمترس انتهت به ان لك لا، يموتون ميته واحده ويصدرون مصادر شتى ويبعثون يوم القيامه على نيتهم. يعني ايه؟ هنموت كلنا، هيموت. هو فرقت ايه انه يموت من ناحيتي ولا يموت من ناحيتي؟ ما هو انت في كل الاحوال الناس هتموت. هي دي الاجتهاد المبدع الخلاق فيما لا يقع. احنا عندكم وقت اقروا حاجتين في الاسلام، حاجه اسمها الاستحسان وحاجه اسمها الاستصلاح. الاستحسان دي اقول لك الحاجه دي ايه الاستحسان ده؟ لو مشينا على النص فقط لا يجوز تحديد اسعار السلع. حديثين في منتهى الوضوح ان ربنا هو المقصد ولا يجوز ان حد يحدد السلعه. سئل الرسول عليه الصلاه والسلام في امر هذا لا يجوز تحديد السلع، الاجابه واضحه وصريحه. ابن تيميه قال لك لا يجوز تحديد السلع، تحديد سعر للسلع. قال لك طب المحتكر ده راجل محتكر الافاق اللي يجي يقول لك عرض وطلب ويخبي المعروض من السلعه علشان الطلب تعلى. هل يجوز ولي الامر يتدخل؟ النص مانع. النص جه عند نقطه وقال لك لا يجوز لك تدخل. في ابن تيميه عمل ايه؟ شوف بقى الاجتهاد ده عبقريه ابن تيميه مع ناس كتير طبعا تاني. قال لك الرسول عليه الصلاه والسلام كان يعيش في مجتمع من الصحابه لا يليق بهم ان يحتكر كي ترتفع الاسعار. الله، بس ده مجتمع غير مجتمعنا. ففرق في السياسه الشرعيه بين الراعي والراعي، فرق ما بين احتكار اللي احنا بنسميه العرض والطلب اللي هو زياده المعروض او زياده مطالب الناس وقله المعروض منهم. قال لك في هذه الحاله بانه شيء طبيعي يبقى لازم السعر يرتفع او ينخفض. هنعمل ايه؟ الرز قال لك ما تقدرش تتدخل، لانك لو تدخلت هتصدم الزارع السنه اللي بعدها يقول لك مش هزرع رز. مش انا دلوقتي بزرع الرز ده منه. في الحاله الثانيه قال لك لا، لو احنا بنحط قيد على السعر بسبب اعمال احتكاريه من مصلحه الامه ان تتدخل الدوله داخل الامر. لو احنا مشينا على النص بس يبقى كان يعني احمد عز يعني كان ممكن يبيع طن الحديد ب 50,000 جنيه. تدخلنا ليه؟ هو تدخل مش فكره، هو ما دخلوش برضه على فكره، لكن يعني المفروض نتدخل ولا لو انت مش على النص بس ما تدخلش. انما الحصل احنا بدنا نتدخل. ليه نتدخل؟ بسبب هذه الاجتهادات المهمه. انا طبعا لا اطعن في احد مشايخنا وعلمائنا على راينا من فوق، انما نحمد ربنا ان احنا ما عندناش حد امرنا ان نتبعه كده بلايندلي او يعني بشكل اعمى. احنا لبسنا في قلبك ولو اكثر. طيب احنا في استاذنك عشان انا فاضل لي كام سؤال علشان الوقت. في اسئله ليها علاقه بالتعديلات الدستوريه. هل لي اخر سؤال خالص للدكتور معتز يدينا تعليق على التعديلات الدستوريه؟ عندي كم كبير قوي من الاسئله. في اسئله جت على المواضيع اللي طرحت الدوله الليبراليه والعلمانيه. ده ان شاء الله لينا اوعدكم ان شاء الله لينا محاضره كامله عن ده وعن الماده 2 وعن موضوع البطاقه، بس احنا بادئين بالحاجات الجامعه، الحاجات اللي هي الجامعه يعني. حضرتك دلوقتي وصفت الحال انه قد يكون نحن لم تكتمل الثوره بعد يعني